السلام عليكم ورحمة الله. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. رحب فيكم في محاضرة جديدة من محاضرات التركيب والتأثير الصوتي، وراح نستكمل فيها المثال اللي بدأناه في المحاضرة الماضية ونفهم بشكل متعمق أكثر بعض الإفكتس في برنامج أدوب أوديشن. في المحاضرة الماضية يعني جبنا الفيديو من برنامج البريمير ودخلناه للآفتر إفكت، أو عفوا دخلناه لبرنامج الأوديشن. بعدين أضفنا مؤثرات صوتية وصنعنا مؤثر صوتي، والآن بدنا نشتغل على التراكس اللي موجودة من الأساس مع الفيديو. كان في عنا تو تراكس، تراك اللي هو كان موجود فيه لو بتعمل له سولو هنا، التراك اللي موجود فيه الديالوج أو الحوار. All of your leg muscles work during a revolution, but there are two phases where muscle والتراك الثاني اللي كان موجود فيه الميوزك بهذا الشكل. أنا بدي أشتغل في البداية على الحوار، فأنا بدي أعمل له سولو حيث يضل هو لحاله شغال معي، ما أسمع أي حاجة ثانية معه. طيب إحنا ضفنا إفكتس كتير قبل هيك، لكن بطريقة عادية، يعني إن أنا أحدد دبل كليك وأروح على التراك هذا تبع الصوت في الويف فورم وأضيف عليها الإفكت مباشرة. إحنا اليوم طبعا ما راح نضيف على الملف بشكل مباشر أو على تراك الصوت بشكل مباشر. هنا راح نشتغل في حاجة بنسميها الإفكت راك. الإفكت راك عبارة عن مكان راح أعطي فيه كل الإفكتس اللي أنا محتاجها لتراك الصوت الواحد. وطبعا هذا مهم جدا لأنه إحنا ما بنعدل على الصوت مباشرة، هاي الطريقة non destructive، يعني ما بتعدل مباشرة على الصوت، لا هي بتضيفها كإفكتس، زي ما نروح في برنامج الفوتوشوب مثلا ونعمل الصورة سمارت اوبجكت ونبدأ نضيف عليها بعض الإفكتس. ضفنا بعض الإفكتس هنا، احنا لا بنحذف ولا بنعدل على الصورة الأصلية، وإنما بنعدل على الماسك وبنعدل على لايرز مختلفة عن اللاير الأصلية. في برنامج الأوديشن بلاحظ إنه في عندي هنا الأف إكس، لو ضغطت عليها فهو بيعطيني الراك. الراك ببساطة يعني زي كأنه مكان أو رف هيك بدنا نركب عليه كل الإفكتس اللي بدنا إياها. لاحظوا بقدر أنا أركب على مسار الصوت أو تراك الصوت 16 إفكت، وأكيد لو أنا خلصت 16 لحاله حيفتح لي بعد أكتر من إفكت. الآن بما إنه هذا فوكال أو هذا صوت، ففي عنا معايير أو ستاندردز إحنا بدنا نمشي عليها عشان نعدل هذا الصوت. المعايير كالتالي، إنه في عندي أنا بدي أركب عليه أو بدي أشتغل عليه فلترز، النويز ريدكشن، الإيكولايزر، كومبريسور، دي إسر، والليمتر، وكل واحد فيهم عنده بعض المعايير اللي لازم إحنا نمشي عليها. أول واحد النويز ريدكشن، راح يكون النويز ريدكشن من 6 ل 12 دي بي، وريديوست باي 80 ل 100%. نشوف إيش هذا الكلام ونروح نطبقه. في أول إفكت نضغط هنا إنه إحنا بدنا نضيف إفكت على هذا الراك، ناخذ منها نويز ريدكشن، ومن نويز ريدكشن بدي أخذ الآن أدابتيف نويز ريدكشن. وبشكل بسيط هذا الأدابتيف بيتأقلم أو بيتلائم مع الصوت، بحيث إنه بيفهم النويز وبيفهم الفوكالز وبيبدأ يعني يشتغل عليهم بشكل صحيح. طيب الريديوس حكينا إنه بدنا ناخذ القيمة تبعتها في الستاندردز من 6 ل 12، فخلينا نخفض، هي موجودة 20، ممكن أنا أخفضها ل6 أو ل7 ل8 ونسمع الصوت ونشوف الفرق ونحدد، لكن بدها تكون في هذا الرينج. لاحظوا إنه ما فيش عندي زر هنا تشغيل، أنا لازم أشغل من هنا بعد ما أعدل وأتركه فترة يعمل لود، وهذا محتوى الرسالة اللي إجتني من شوية لما أنا ضفت الأدابتيف نويز ريدكشن.
طيب كمان شغلة بسيطة جدا إن أنا بدي أخفض. لاحظوا reduced by 80 ل 100%. فهنا أنا بدي أعمل reduce لهذا النويز يعني بحدود 80 ل 100%. ممكن نشغل ونسمع. Stroke is dominated by the gluteus maximus from 0 to 90 degrees, but this dominance transitions to the hamstrings and calf muscles from about 60 degrees and into the upstroke phase. طيب هنا خلص احنا طبقنا. لاحظوا ما فيش عندي زر ابلاي. ليش؟ لأنه أنا بشتغل على الراك مباشرة، بالتالي في أي لحظة أنا بقدر أعمل ديليت أو أعمل دي اكتيفيتنج للإفكت. ليش؟ لأنه أنا ما طبقته على موجة الصوت نفسها. طيب نروح على الرف الثاني، نضيف عليه ايكولايزر EQ. حناخد فلتر اند EQ، ومنها ناخد بارامتريك ايكولايزر. هذا طبعا اشتغلنا عليه من قبل، وخليه انا في الديفولت، ونروح نشوف شو الستاندرد تبعت الايكولايزر. احكي لي اللوكت من 80 ل 100 هرتز. لاحظوا من 80 ل 100 هرتز هذا بدي اعمل له كت. نيجي هنا في عندي انا الرينج هذا، هيو. لاحظوا الهرتز عندي من 20 ل 20,000 اللي احنا بنسمعه كإنسان يعني. انا بدي اللي من 80 ل 100 هذا اللو بدنا نعمل له كت، نخلص عليه بهذا الشكل لا عند 100. ممكن بس نبدأ من 100 نرفع فيه. نقول البيس أو الترددات اللي في البيس في البداية هذه رحنا كنسلناها. طيب كمان في عنده معايير تانية نحكي فيها. بوست يعني زود أو علي أو ارفع البريزنس ل2 ل 3 دي بي. وين؟ من 3 ل 5 كيلو هرتز. يعني 3 ل 5 هاي 3 ل 5 كيلو هرتز بدي ارفعهم لفوق شوية من 2 ل 3 دي بي. يعني احنا في الصفر دي بي، بدي ارفعهم من 2 يعني 2 3 دي بي بهذا الشكل، ونرجع برضو نسمع الصوت. The hamstrings and calf muscles from about 60 degrees and into the upstroke phase beyond 180 degrees. As the foot passes stroke phase. تمام. طبعا ايش اللي عملته انا؟ الاصوات وانا بحكي فيه هذه بتتكنسل هنا، هذه البيس. وبنرفع الصوت اللي يعني صوتنا الطبيعي اللي واحنا بنحكي بيكون في هذا الرينج. تمام. لاحظوا عندي ارتفاعات في هذا المكان، فهذا انا برفعه شوية يعني بخليه يطغى او يزيد عن مستويات الاصوات الثانية. خلصت من هذا الراك اكس. ايه؟ لانه اجاني عندي في الراك اللي موجود هنا على مسار الصوت. طيب نيجي للستاندرد اللي بعده، الكمبريسور. الكمبريسور في برضو اكتر من معيار. ثيرشولد من -18 ل -12، الريشيو 2:1 ل 4:1، اتاك 5 ل 10 ملي سكند، وريليز 50 ل 100 ملي سكند. طيب نروح نضيف الافكت. هناخد amplitude and compression، ناخد منها السنجل باند كومبريسور. راح نلاقي الخيارات اللي موجودة في الستاندردز برضو موجودة هنا. هذا من -18 ل -12، فممكن احنا نعطيه مثلا -14 ونسمع. طيب الريشيو بدنا اياه من حكينا من 2 إلى 1 ل 4 إلى 1. من 2 إلى 1 ل 4 إلى 1 أخذوا 3 مثلا بالمتوسط. أتاك من 5 ل 10 حخليه 10، والريليز برضو يعني هو من 50 ل 100. أوكي بخليه 100. طيب الأوتبوت جين هذا بيعطيني مدى قوة الصوت عند السمع في بعد أشغل الصوت، فممكن إحنا نروح نزوده قيمة بسيطة لعند 4 دي بي. X
degrees, but this dominance transitions to the hamstrings and calf muscles from about 60 degrees and into the upstroke phase beyond 180 degrees. As the foot passes 270 degrees, the muscles on the front of the leg work to pull the pedal. As the foot الآن هاي أول ثلاثة نحن ضفناهم، أو أول ثلاثة إفكتس ضفناهم على تراك الصوت الخاص بالفوكلز أو الديالوجز. طيب الآن الستاندرد اللي بعده بلجن الديسر، فريكونسي من 5 ل 8 والرينج من 3 ل 6 دي بي. وبشكل بسيط جدا الديسر هذا يعني بيقدر يهتم بالأصوات اللي فيها السين والصاد، خصوصا لما يعني سجل بالميكروفون، فبيعالج المشاكل اللي ممكن تظهر في هذه الحروف. طبعا الديسر هذا موجود في أكثر من مكان، ممكن احنا يعني نلاقيه لأنه ممكن يكون جزء من إفكت تاني. فهو موجود مثلا في النويز ريدكشن في الدي هامر راح نلاقي فيه ديسر، كمان ممكن نلاقيه موجود في السبيشال، ممكن نلاقيه في الفوكال انهانسر، وكمان ممكن نلاقيه بشكل منفصل في الامبليتيود اند كومبريسور موجود ديسر. ناخذ الديسر، حكى لي هنا الفريكوانسي بدي اياه فقط يحتفظ لي بالرينج من 5 إلى 8، فأنا بدي أرفع هاي 5، لاحظوا هاي 4 5 إلى هاي 6 7 8. تمام. أما بالنسبة للثريشولد حكالي من 3 إلى 6، من 3 إلى 6 دي بي. برضو هنا ضفنا على الراك الإفكت الرابع. الآن الإفكت الخامس في الفوكالز اللي هو الليمتر، من -3 ل-1 دي بي، والريليز من 50 إلى 100. طيب نرجع على الأوديشن ونضيف الإفكت من الأمبليتيود أند كومبريشن. في عنا هارد ليمتر، القيمة الأولى حكينا من -3 -1 -3، ممكن بالشكل هذا نحطها، والريليز من 50 ل 100، فممكن نخليها احنا بالمقدار الموجودة في 50. تمام، خلص ضفنا هذا الإفكت في الراك. طيب هنا اللي احنا طبقناه كل الإفكتس على كل مسار الصوت أو كل تراك الصوت. لو احنا طلعنا من هذا بهذا الشكل، طيب ممكن يكون تراك الصوت في أكتر من ملف صوت. كيف يعني؟ يعني مثلا أنا عامل فوكال مسجله وإجا هنا لمقدار معين أو لزمن معين، وبعدين رحت جبت أنا صوت تاني، تمام، صوت تاني بعده على نفس التراك، وصوت ثالث بعده على نفس التراك، زي لما نضيف مثلا أكتر من إفكت أو أكتر من ميوزك على نفس التراك. طيب في إفكت معين أنا ما بدي أضيفه، يعني هذه ضفتها على التراك كله، لكن في إفكتس معينة أنا بدي أضيفها على واحد من المسارات الصوت، الأول الثاني الثالث، بدي أخصه بإفكت إضافي مثلا. فإحنا في عنا من ويندو الإفكت راك، ويندو إفكت راك، تمام. هذا فيه شغلتين. الشغلة الأولى خلينا نحدد بس هذا المسار، تمام. الشغلة الأولى اللي بتظهر معاي تراك إفكت، اللي هم الإفكتس الموجودين على التراك كامل، وفي عندي هنا كليب إفكت. إذا في عندي إفكت أنا بدي أضيف عليه لحاله بعض الإفكتس من هذا التراك، فلو في عندي هنا إفكت معين أو في عندي تراك مسار صوت معين، أنا ضايف على التراك كله 5 إفكتس، حياخدهم وحياخد إضافة عليهم اللي موجود في الكليب تراك اللي أنا مختصه فيه. وكمان مرة بنأكد إنه أنا أضيف إفكتس من الراك تبع الإفكتس
معناها انه في اي لحظة انا قادر اطفي هذا الافكتس او قادر احذف او اعيد ترتيب هذه الافكتس. اما لو ضفتها انا مباشرة على دبل كليك على الصوت بهذا الشكل، ضفت الافكت، فانا عملت عملية ديستراكتيف، انه انا عدلت على موجة الصوت الاصلية نفسها بشكل مباشر. وبالتأكيد الطريقة هذه اللي بالراك افضل بشكل كبير. طيب، وبما انه احنا قلنا انه هذا عبارة عن ستاندرد، فممكن هاي الافكتس اللي احنا اضفناها نروح بعد ما خلصنا منها نضغط على هذا الزر. طبعا هذا الزر ايش وظيفته؟ بيحكي لي انه سيف افكت بريست، يعني احفظ لي هاي الافكتس مع بعض وكأنها بريست، اضيفها مرة واحدة. فممكن اجي مثلا اسميها فوكال انهانسر افكتس، وهي اوكي. ولو انا بدي اطبقها على تراك صوت تاني زي هذا، هيني رحت على التراك، باجي اقول له اضافة، راح الاقيها موجودة في البريسيتس فوكال انهانسر افكت، راح يعني يعطيني اياهم بشكل كامل بنفس الاعدادات اللي انا اشتغلت فيها. هعمل تراجع لان انا ما بدي اياه هنا. هذا ميوزك. طيب، خلصنا الستاندردز تبعت الفوكال، خلص نرفع السولو ونخلي السولو موجود على الميوزك، ونروح نشوف ايش الستاندردز تبعته. قائمة الستاندردز اللي بعدها هي الخاصة بالميوزك. طبعا الآن احنا فهمنا الايكولايزر والكمبريسور والريفيرب والليمتر، ضايل عندنا هنا بس نفهم موضوع الستيريو وايدنر. وبالمناسبة الترتيب مهم، ترتيب إضافتهم أو ترتيبهم في الراك بهذا الترتيب مهم جدا بالنسبة لنا. خلينا نروح نشوف الستيريو وايدنر عشان نفهمه. بس من ويندو في عندي فيز اناليسيز، راح اجيبها عندي هنا. بالغلط راحت عندي الإديتور، فهي ويندو إديتور، نرجعها زي ما كانت. طيب، هذا له علاقة بالستيريو، الليفت والرايت والمونو والانفيرس. على فرض مثلا خلينا نرفع السولو من هنا، ناخد هذا على أساس إنه موجة صغيرة أوكي. تمام، لاحظوا هنا الصوت وين موجود في الوسط، وهذا الكلام حكينا فيه أتوقع في محاضرة ماضية. الصوت موزع في كل المجالات أو في كل السماعات، لكن في الوسط بشكل متوسط. لو بدنا نروح نضيف هنا على هذا الإفكت أو على هذا الصوت بدنا نضيف إفكت، خليني أرجع أنا على المالتي تراك. طبعا أنا بدي أضيفه وين؟ بديش أضيفه على الراك، ممكن أضيفه على الكليب، كليب إفكت. في عندي ستيريو إيميجري، ستيريو إكسباندر، هو بيعطيني نفس إمكانيات الوايدنر. إكسباندر أو الستيريو إكسباندر في عندي قيمتين، اللي هو السنتر تشانل بان. لاحظوا، خلينا نشغل، نعمل لوب ونشغل. الآن لو أنا زودته باتجاه معين، هذا الشانل بان. إنه ببساطة وين يروح اتجاه الصوت، يروح للليفت ولا يروح للرايت ولا يتنقل ما بينهم. هاي في الليفت، وممكن أخليه نارو كتير، بكون مركز على الليفت. لاحظوا كيف؟ أو أخليه وايد، يعني شوية في الليفت وماخذ في الأماكن الثانية. ممكن أخليه في الرايت نارو، ويبدأ يتدرج بهذا الشكل. فبالتالي هذا الإفكت له علاقة بشكل أساسي في الستيريو ساوندز.
طيب قائمة الستاندردز اللي بعدها اللي هي ال SFX ستاندردز، برضو الايكولايزر والكمبريسور والديلي والليمتر اخذناهم. خلينا نشوف البيتش شيفتر، وهو حكي لي انه adjust based on creative needs، يعني حسب احتياجك تقدر تضبط البيتش شيفتر. هنا في الراك ممكن هذا اللي ضفته بس اروح اعمل له edit بحيث انه يرجع لي على الاعدادات اغيرها، او بقدر اعمل له remove او اختار اي واحد من التانيين وهو يبدل تبديل. تمام. فلو رحنا احنا على تايم اند بيتش شيفتر، شوفوا البيتش شيفتر له اثر في الميوزك وله اثر في الفوكالز، في الصوت البشري يعني. في الميوزك خلينا نسمع. نشغل بس اللوب، لاحظوا صار الصوت حاد وهيك. هذا أثره وين؟ أثره في الميوزك. طيب لو بدنا نشوف أثره في الفوكالز، خلينا من هنا بس نعمل له ديليت أو ريموف للإفكت، ونروح على هذا نرفع السولو منه، ونروح هنا نحدد بس نطاق نسمعه ونخلي سولو على الصوت. Groups tend to dominate the movement. ونفس الحاجة بدل الشانل فوليوم بدي اروح اضيف تايم اند بيتش وبيتش شيفتر. Dominate the movement. The downstroke is dominated by the gluteus max. Dominate the movement. The downstroke is dominated by the gluteus max. Dominate the movement. The downstroke is dominated by the gluteus max. Dominate the movement. The downstroke is dominated by the gluteus max. Dominate the movement. The downstroke is dominated by the gluteus max. Dominate the movement. عشان هيك هو حكى لي بشكل اساسي انه هذا حسب احتياجك تقدر تضبطه او تعمل. طيب نعمل ريموف للإفكت من هنا. صرنا عارفين برضو البيتش شيفتر كيف احنا نتعامل معه. وعندنا الستاندرد ليست الرابعة اللي هي الامبيانت ساوند، النويز ريدكشن والايكولايزر والكمبريسور والستيريو وايدنر والريفيرب، كلها تطرقنا إلها. طبعا الامبيانت ساوند هي الاصوات الطبيعية، صوت الرياح، امواج البحر، صوت العصافير في المشهد، الاصوات الطبيعية اللي مش موسيقى يعني، او بنسميها اصوات المحيطية. بعد ما انتهينا من الافكتس على كل التراكس او المسارات، احنا ممكن نروح على الميكسر او نشتغل على الميكس تحت، نضيف برضو افكت على الاوتبوت كله سواء من هنا او من الميكسر، لانه برضو في الميكسر حتى الافكتس اللي احنا ضفناهم كلهم بنلاقيهم موجودين في الاف اكس بهذا الشكل. طيب على الاوتبوت بدنا نضيف تو افكتس مهمين جدا. حنختار من سبيشال، نختار منها ماسترينج، وهنا بدنا شوية بس نضعف الصوت او الجين بس من باب الامان، يعني انه ما يكون في عنا اصوات عالية جدا. كمان شغلة بدنا نروح نضيف افكت تاني من سبيشال، لاودنس رادار ميتر، ومنها بدي اختار السينما بحيث انه يعطيني الافريج والتوب والبوتوم على اعدادات السينما. ولو ضغطنا على السيتنجز راح نلاقي هاي الاعدادات اللي هي التارجت لاودنس والرادار سبيد واللو ليفل بيلو، كلهم موجودين هنا. الان احنا على فرض خلصنا البروجكت اللي عنا وجهزنا الاصوات، ممكن نروح على مالتي تراك، ونتذكر احنا جبناه من برنامج الاوديشن، من برنامج البريمير عفوا. فبنروح على مالتي تراك ونختار اكسبورت تو ادوب بريمير برو. طبعا في الادوب بريمير برو في عنا بعض الاعدادات. السامبل ساوند ريت انا خليه 48,000 نفسها اللي جبناها من البريمير. طبعا الملف اللي راح يطلع معي XML هو اللي راح يربط ما بين الاثنين. في عنا هنا خيارين مهمين،
export each track as a system، يعني حيطلع لي كل تراك من التراكات هاد بالإفكتس اللي فيها بكل تفاصيلها إذا كان إلي شغل تاني على البريمير عليها. وفي عندي ميكس داون سيشن 2، إنه يعني يعمل لي لهم ميكس داون ويطلعهم في ستيريو فايل ويفتح لي إياهم بالأدوبي بريمير. وهذا كل واحد حسب البروجكت تبعه، هل هو يعني بده يرجع يعدل بعض التعديلات او يحرك صوت من مكانه في البريمير، ولا خلص الميكس داون تمام. خلينا نجرب الخيار الاول ونعمل اكسبورت، وحياخذ شوية وقت. هنا هي فتح معي البريمير مباشرة، بدي اياه الاصوات ينزل لي اياها في نيو تراك. هاي اوكي، طلع لي الاصوات. نلاحظ هنا في تراكات جديدة كل تراكات الصوت اللي هناك. وهنا في نقطة مهمة جدا، لو شغلت بلاحظ ان الصوت هنا ساتوريتد. ليش؟ لانه اساسا الاصوات الاصلية احتفظ فيها، يعني ما حذف لي اياهم. التراك الاول ميوت والثاني ميوت، وهاي التراكات اللي جبناها احنا من تمام. هذه شغلة. الشغلة الثانية الميكس داون ما طبقه لسه، يعني ما حط لي الافكتس اللي انا عملتهم في النهايه في الميكس داون، بس جاب لي الافكتس اللي على التراكات اللي جوا. فهي التراكات حتى الماركرز اللي عليهم بشكل يعني كتير واضح هنا. ولاحظوا الزياده اللي في الاخر اللي احنا زدناها في البدايه، انه احنا بدنا زياده تقريبا 10 ثواني على يعني على نهايه الملف اللي عندي.